هذا بداية حريق اللي هو اكسترا نتيجة انفجار شاحن الجوال أو الشاحن المتنقل. نشوف الحين الانفجار. الآن التصوير بطيء الجزء هذا. شاهد عملية انفجار الشاحن المتنقل. رغم انه غير موصل بالكهرباء، صحيح؟ صحيح. أسرع شوي؟ يسرع شوي. كذا وضع طبيعي. كذا وضع طبيعي. كذا وضع طبيعي صح؟ هي الحين انفجار كامل. الحين شوف الحين ما توصل الا هي. شوف الحين انفجار كيف ينقب مرة واحدة. واحدة ثانية. ما استنى لسه ما جت كامل. استنى الحين شوي. والله الحمد ان المكان ما فيه احد يعني صراحه. صحيح. ولا لو كان في احد كان سبب لكم مشكله. لا قدر الله حد تصاب او شيء. شوف كيف. انفجارات شوف. صراحه المفروض يمنع هذا. شوف هذا الشاحن اللي هو المتنقل. مشكلة الحين أكثر البيوت كل بيت تلقى فيه نفس الشاحن. قلنا قبل شوي كل بيت تلقى أحيانا عند أطفال. شوف شوف سبحان الله. خطورة الشاحن المتنقل. هذا حريق إكسترا. الحريق وقع في يوم الاثنين الموافق 24/5/1438. الدخان ده ظهر بسبب المية اللي نزلت. الحين يشتغل اللي هو جهاز الاطفاء. اي الرشه لا يشتغل. عشان كده حصل دخان.